سلام سلام. اليوم في لو شابيتر دي روسيت سامبل افيكاس عندنا ان بتي ديسير اي كوم كوا انا اختاريت واحد لو كلاسيك في لا باتيسري سكون ابل لا تارت موكا. بطبيعه الحال هاد لا روسيت هادي فيها 3 بارتي بحال بريسك جميع لي بريباراسيون ديال لي تارت. غادي نبداو بالمرحله الاولى، غادي نبداو بلا كونفيكسيون ديال لي بسكوي ولا لا جينواز، غادي نتبعوها السيرو وغادي نساليو بلا كونفيكسيون ديال لا كريم والمونتاج. بالنسبه للبسكوي عندي 4 البيضات، عندي 120 غرام ديال السكر في عوض 125 غرام، حيت لا غوسيت كلاسيك فيها 125 غرام. بالنسبه للريغل جينيرال بالنسبه لا جينواز عندنا 4 البيضات، عندنا 125 غرام ديال السكر، وعندنا نفس الكونتيتي ديال الفرينه اللي هي 125 غرام ديال الفرينه، وواحد شويه ديال الملح بطبيعه الحال باش تنصوبوا لوغو. وفي هاد لا غوسيت هادي انايا حيدت 5 غرام، درت 120 غرام في عوض 125 غرام. علاش؟ حيت عندي اون فارين فورت اللي فايته لا فورس ديالها 60%. يعني هادي فرينه جينيرالمون ديال الخبز ولا ديال البغرير ولا ديال لي غاليت اون جينيرال. بالنسبه لاباتيسري كنستعملو 52 ولا 55، ولكن معليش السوفي باش نقصو شويه ديال، حيت السوفي باش نقصو غير واحد شويه ديال الغراماج باش نقصو من لا فورس ديال الفرينه. ما غاديش ندخلو في لو ديتاي، ولكن ناخذوا لا روسيت هكا تلكل صافي. غادي نبداو بالبيض، غادي نزيدو عليه السكر وغادي نبلونشيوه، يعني غادي نطربوه حتى يولي لينا سميتو لا بريباراسيون تولي لينا بيضه. اي تكنيكمون خصها تدوبلي الفوليوم صافي. هادي هي لا بروميير بارتي. يمكن لنا نديروها بالطراب الا عندنا الروبو، ولكن انا جو بريفير عندي الروبو، ولكن عندي جو بريفير نمونتي هاديك. بالنسبه لي انايا كويزيني ما خصنيش سميتو نعول توجور على لي ماشين، حيت بارفو كنطيحو في دي سيتوياسيون اللي كيمشي لك الضو، كتخسر لك لا ماشين وكتلقى راسك ما نترينيش مزيان. الا بغينا نقولوها بهذه الطريقه هذه، وكتكون يعني كتكون فينيون. بالنسبه لي انايا في سي مون ميتيي تيخص دائما تكون لونطرينمون. سي با غاف، يعني واحد 6 7 دقائق وهو راه غادي يتمونطا. اوكي، البيض هو طلعناه، يعني تري امبورطون يكون داخل ليه الهواء بزاف، حيت كما كنشوفوا هنايا كاينين بزاف ديال لي بول، يعني دخلوا الهواء مزيان. تدوبلا في الفوليوم اي لا بلونشي. وخصو تري امبورطون خصو يكون هذا الغيبون هذا، الا ما كانش الغيبون كيطلع بيسكوي، ماشي ما كيطلعش، ولكن كيكون ثقيل، ما كيكونش ايبونجي. صافي غادي نحيد لا ماريز وغادي ندوز لا سباتول. دابا غادي انكوربوري لا فارين ديالتي. لا فارين تري امبورطون خصها تطاميزا باش يكون عندك ان ريزولتا، خصها ريزولتا مزيان، خصها تطاميزا. نديروها في 2 فوا ولا 1 فوا. انا غادي نديرها 1 فوا في دقه واحده، ولكن نتوما ديروها في 2 بارتي، يعني ديروا النص ديال الفرينه وزيدوا النص الاخر. بالنسبه للتطراب قلت لكم 7 دقائق، في الاخر سي 10 مينوت ديال التطراب مانيوال. علاش؟ على ود حيت كاين واحد لا ريزون بور سا، حيت بالنسبه للبيض الا بغينا نستعملوه في لي باتيسري اون جينيرال خصنا نخرجوه من الثلاجه بريسك مينيموم واحد ساعتين باش كيكون طومبيري. وفي هذاك لوكا هذا تيطلع دغيا وتيطلع بزاف، تيطمونطا دغيا وكيطلع بزاف. من طبيعه الحال لي موفمون باش تنخلطو غير بشويه، ما كنخلطوش بغيسكومون هكا،
كنديرو هاد الموفمون هدايا، نجبد نغاقليو من الجناب وكنمشيو حتى للسونتر وتنقلبو باش ما نطيحوش سميتو لاباري ديالتنا. وحتى الميلونج مع لا فارين ديجا تاميزي غادي تانكوبورا مزيان. بطبيعة الحال الخدمة بيد وحدها شي شويه ديفيسيل، ولكن ماشي مشكل. هي كتبان بين داخلها الهواء مزيان. وغادي نزيدو هادشي شويه اللي بقى لينا. انا راه مغربله، ولكن بالنسبه للا فيديو هي باش نشوفو كيفاش كدار اي حاجه. داكشي علاش قلت لكم قبيله سميتو لا فارين فيها لا فورس كثيره، حيت هي تتبان لينا غليظه، هي كاع مطاميزيه من هنايا، ولكن كتبان لينا غليظه، لا تكستور ديالها غليظه. ولكن ماشي مشكل، السيفي باش ناخدو لا روسيتي تال كال، وغادي نفهمو من بعد افيك اكسبيريونس، غادي نفهمو علاش. حيت ماشي غير ما عنديش لا فارين سبيسياليزي ديال لا باتيسري، ميم في لي باتيسري ما كيكونش عندهم، ماشي كلهم كيستعملوا فارينه سبيسياليزي بوغ لا باتيسري. كيستعملوا اللي كنقولوا حنايا تيقول لك دقيق فورس الابيض، الدقيق الابيض ديال الحلوى. تمشي للحمو الحانوت ولا البيسري ولا سميتو، تلقى تقول ليه عطيتي فارينه ديال الحلوى بيضاء، ولكن ما تتعنيش بانه راه هذيك هي فرينه ديال الحلوى. ايرو كوم كوا هي باش نفهموها، ولكن ماشي شي بروبليم كبير. انا ما عنديش هذيك سميتو، يسيفي باش نكون كي تنقولوا حنا عيني ميزاني. ايوا صافي دابا عندي امول سون اتوند، حيت بالنسبه للحلوى اون فوا كنمونطيو البيض وكنزيدو عليه شي حاجه اللي بغينا نديرو هنا، اما لا بودر داموند ولا فرينه ولا الكاكاو ولا اي حاجه بغينا نزيدو عليه باش ندخلو الفران، ما خصناش نتعطلو. اوكي صافي، حنا دريسيناها في المول ديالنا، اي سون اتوند غادي ندخلوها الفران. بالنسبه لا طومبيراتور 170 درجه 175 درجه، يعني ان فور مويان 20-25 minutes، ça dépend على لا طاي ديال لو فور. اون اتوندون غادي نبداو في لا دوزيام بارتي اللي هي السيرو. وهدايا غادي نسميتو غادي نقري واحد شويه ديال لي زامون ديفيلي. بالنسبه للسيرو درت شويه ديال الماء، شويه ديال الكافي انستونتاني ديسكافينا، ودرت اون توش امبورطونط ديال ليكستري دو فاني اون ليكيد، ودرت شويه ديال السكر وصافي. وغنبورتيو ليبوليسيون. لقيت فاش غادي يقرب يغلى غادي نطفي عليه ونغطيه ونخليه يتغوبوزا. وهنايا عندي لي زامون ديفيلي غادي سميتو غادي نقريهم شويه في سميتو في لابوال، حيت هذه هي لا بارتي ديال الديكوراسيون. سي تو. اوكي غادي ندوزو لا كونفيكسيون ديال لا كريم. نورمالمون لا كريم اللي كتكون في لا طارت موكاك هي لا كريم بور. حنا ما غاديش نديرو لا كريم بور حيت فيها بزاف ديال الزبده بزاف، سي با لا بين. انايا جو في ريفيزيتي هاد لا بارتي هادي. درت لا كريم فويتي، درت فيها يعني كونسيديرابلومون الكافي انستونتاني، ودرت واحد لا بتيت توش ديال الفاني، و ميلونجيت شويه كوم سا باش يتفيزي هنا، وغادي ندخلو للثلاجه. باش يتفيزي هنا، يوم ميم طون تبرد لينا لا كريم وتبرد لينا سميتو
الريسيبيون تقريبا واحد 20 مينوت مينيموم، ولا كنا مزروبين نقدروا نديروها كاع في الكونجيلاتور. ايوا انا طوندو عندي حتى سميتو الفرشيطات ديال الباتور حتى هما درتهم في الكونجيلاتور باش يكونوا باردين، باش يكون عندي واحد لا كريم تمونطي لينا بالزربه وتمونطي مزيان. هادو هما لي زاليمون تري امبورطون بالنسبه للمونتاج ديال لا كريم فويتي. خص يكون الريسيبيون والليكيد اللي هي لا كريم يكونوا كلشي باردين باش منين نمونطيو بالزربه. بالنسبه لسميتو لي زامون لي فيلي ديالها هما التقريه، السيرو راه هو صوبطو، يلا كيبدا كيسخن شويه كنطفي عليه وكنغطيه باش يتفيزيونا مزيان وكنخليوها كوتي سي تو. لا تارت لو بيسكوي هو كاين في سميتو، يعني بقات لي بريسك 7 8 مينوت ونخرجو، يا بخي نشوفو المرحله الجايه. اوكي دازت 20 مينوت ونطلع على البيسكوي ديالي كيتحرك ما والو، نديبوزي في واحد الكريل. سي با لا بين كاع باش ندير اسميتو، باش ندير السفو ولا الكوردون باش نشوف واش ناشف ولا ماش ناشف. يلسيفي باش نقيسوه يرو توشي كيبان كيكون بين ايبونجي ايغي صافي. نخليوه يتروبوزا واحد 5 مينوت ومن بعد نديمو ليه ونشوفو البرحه الاخرى. اوكي صافي البسكويت ديالنا راه برد شويه وحيدتو ديموليتو، يلسوفي 5 مينوت ونديموليو دغيا ماشي مشكل. وانا استغليت الفرصه قطعت 3 ديسك ريغوليين، ها هو لاكوش الاولانيه، الديسك الاول الثاني والثالث ديال تحت. بالنسبه للمونتاج غادي ندير هذا هو الاولاني وغادي ندير هذا الاخراني اللي هو موان بون وغادي نسالي بالوسطاني. هذا بالنسبه لغروسو مودو بالنسبه للبسكويت. بالنسبه لاكريمه هي راه خرجتها حتى هي راه بارده مزيان. هاد المواس ديال الباتور راه كانوا في الفريغو يعني باردين، و لا سوبيير ديالي حتى هي بارده بزاف، حيت انا اختاريت لا بورسولين حيت تتحافظ على تدوز لا طومبيراتور بالزربه سواء بارده ولا سخونه. ولا كريم ديالي اون جينيرال خصها تكون ما بين 2 و 5 باش يمكن لها تطلع، وبطبيعه الحال خصو يكون فيها واحد 35% ديال لا ماتيير غاز. صافي هادشي اللي كاين. دابا سون جاتون غادي نبرونشي الفاتور ديالي وغادي نمونطي لا كريم شونتي ديالها بالبارفان ديال الكافي. في الاول غادي ندير اون فيتاس موين، لقيتها فاش تبدا كتعقد شويش غادي ندير سكر كلاص وما خصناش نمونطيوها تاني بزاف حيت غادي تروبوزي شي شويه في الثلاجه، غادي تزيد مدى التقصح. يعني غادي نديرو واحد لا كريم اللي هي ايغي ولكن ليجي. من بعد نشوفو مونتاج ودريساج. اوكي لا كريم ديالتي هي مونطيطا، هي كتبان بالمونطيه ولكن ما مونطياش بزاف يعني ليجي. انا دريسيت ديجا اون بوش هادوي بور لا ديكو، وغادي سون زاتون غادي ندخلها للثلاجه حيت كوزيتو شويه سخونه. سون زيزيتي غادي نبدا المونتاج ديريكت كيف ما قلنا. الديسك الاول هو هذا على تيكستور، هي شتي كتبان راه ايبونجي صافي. وسوفي باش غادي نامبيبي السيرو ديالي. تقدروا ديروا البانسو ولا ديروها في شي بيبرون ولا بيبرون بيان سور ديال الكوزينه ولا شي قرعه، وسميتو نثقبوا الغلاقه ديالها وندوزو عليها حيت خصها تكون امبيبي بزياد. حيت البروبليم ديال الموكا هو جينيرالمون ملي كتشريها ولا سميتو غالبا تتكون ناشفه ولا كتكون فازقه تاني بزاف. يعني غادي اون غروسو مودو غادي نامبيبيو الديسك ديالنا، غادي نابليكيو لا كريم 1 سنتيمتر دو غروسور، وغادي نديرو
الاخراني اللي هو هذا، ونفينيو بهذا الوسطاني. ايوا صافي، ومن بعد غادي نشوفو الطريساج فينال. اوكي، الريزولتا فينال سي سا. هي لا كريم شدت شويه في راسها كما شفتو. هذاك لاتيغار طبيناه ب لي زامون ديفيلي، والفوق درنا ان بتي موتيف كلاسيك ديال الموكا. اي صافي، هادي هي الريزولتا فينال. بيان سور سيت اون تارت دانيفرسير في هاد اللوك هذا، مي بون يمكن لك ديروها سواء في عيد الميلاد ولا في اي مناسبه، ولا يسوفي باش غير ديروها وصافي، ماشي بالضروره يكون شي مناسبه. سي بون. جيسبيغ بلي لا روسيت عجبتكم، سامبل افيكاس. تشاو.